لي ميزور سامبل دو ديجين. الام نقول لها ما ترفديش وليدك حتى تغسلي يدك، معليش طونك ما راهوش فاكسيني. تقدر تكون مريضه ماهيش فايقه تمس وليدها تحط له المرض. نهار تكونوا ان بو غريبي ولا لي زادولت يفو بورتي اون بافيت. وما تحشموش من الضيافه، ما تحشموش من الضياف اللي يدخل زعما يروح ديريكت مباشره لوليدك. الضيافه ما نروحش نضيف وانا مريض، ما نروحش ندي وليدي ضيف وهو مريض. دونك يعني ضيافه مليحه وفيها البركه وكاع، من نهار نكون اون بون سونتي ميم رحت نهني بالك راني اون فاز دانكوباسيون ما فقتش راني مريض. يا خويا نروح نهني ام بيبي الله يبارك بلا ما نشوفو ونمسو ونبوسو ما نرفدوش حتى يجوا لك للدار ما نرفدش البيبي ما نسلمش عليه. شوف كاين بزاف ثاني تلهنا دراهم يحطوهم للبيبي. معليش شوف العوايد يا اخي هي النية نحط يعني البيبي تحت الكوفرطه ما نحطوهولوش هنا باسكو دراهم سي بلان دو ميكروب جات تهني لك ما تقدري تقولي لها والو. دونك مليح هنا النبهه نحط له درهماتو تحت لا كوفرتور ما نحطهملوش هنا. ما نبوسوش ام بيبي وهضرت عليها ديجا. ميم لا مامون ميم لو بابا ما يبوسش لو بيبي في وجهه وفي يديه وفي رجليه، لانه لي بيبي بزاف يجيبوا رجليهم لوجههم. دونك حبيت نبوسو في كرشو في ظهرو بلاصه اللي ما يلحقهاش الانفو والفمو.